ويعلو تراب المسافات ما بيننا، فيخطر ظل ابنتي الغائبة لأحثو عليها اللهاثة وأبني لها هيكلا من جماجم يمنع عنها رؤى أمها التائبة، وألف من الأوجه الواجبة تواجهني في الطريق إلى القبلة الشائبة. فيا أيها المقبلون يصلون عند مقابر أهلي، ويا أيها النائمون صباحا، ويا نورا يقطعون المسافات، زوجاتكم ناهبات القرى حائمات على جثة أو بقية كأس ولو كسرة من ضال عتيق. دعوا للنساءات أحلامكم وبدايات ميتاتكم، وارحلوا ارحلوا باحثين عن الزرع والكروان المغرب، هيموا بعيدا خلال البوادي، فالنهار المقابل مذعورة شمسه.